الخوت، كاين عرض هاد التليفون هذا من عند شركة شاومي، Note 11 S، 128 جيجا، 8 جيجا في ال RAM. تليفون غني عن التعريف. الثمن ديالو دابا طاح الثمن ديالو، كان كيتباع ب 2800، 128، 8 ماشي 6. بالنسبة للتليفون هذا، شركة شاومي دارت فيه واحد العرض، درتو للتجار ياك، ولكن شدينا حنا قسمنا على ديك. دابا عطيناك 10 البياسات وحده فابور. كتشد وحده فابور، كتشد كتقسم على ديك 10 البياسات. المهم، التليفون اللي كان كيدير 2800 درهم راه فيه عرض حاليا. اللي باغي Note 11 S، اللي كيسول على Note 11 S، 128، 8، 108 ميجا بيكسل في كاميرا AMOLED، processeur تبارك الله زوين. اصلا كان عليه الطلب هذا التليفون وعليه اقبال كبير من شحال هذا. التليفون دابا راه موجود disponible. راه قلت لكم شركة شاومي من هنا لقدام راه السلعة ديالها غدا وكترخص، راه غدا وكترخص، ماشي غدا وكتغلى. عقلوا عليها الخوت، les produits كاملين غادي وكيرخصوا. عندنا Note 11 S 128، 8، اللي بغى الخوت الثمن ديالها 2600 درهم، 2600 درهم. الا جيتي تاخذ غير Note 11 دابا 128، 6 راه واصله 2500. Note 11 عادية 128، 6 ديالها 2500، غتزيد 100 درهم غتاخذ 128، 8. اللي بغى الخوت التليفون هذا راه اللي نخليه لك، دير la commande ديالك، غتوصل الامانة حتى لباب الدار. حنا بعدا الخوت العنوان ديالنا راه معروف تبارك الله، دخل غير ال GPS، دير برنوسي phone او Waze، ولا حنا جينا في برنوسي، شارع طارق، فين داز الترامواي، حدا الجامع ديال الطريق، حنا مخبزه ميامي كتبان كبيره. حنا جينا في الشوكة برنوسي phone. سول اللي سولتي ولا غدير، دير غير GPS. هادشي اللي كاين، 2800.